بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. اللهم إني أسألك خير هذه السوق وخير ما فيها، وأعوذ بك من شرها ومن شر ما فيها. اللهم إني أعوذ بك أن أصيب فيها يمينا فاجرة أو صفقة خاسرة. بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم أذهب عني الهم والحزن. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله أوله وآخره. سبحان الملك القدوس. اللهم بك أحاول وبك أصاول وبك أقاتل. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن خلفي نورا ومن أمامي نورا واجعل لي نورا وفي عصبي نورا وفي لحمي نورا وفي دمي نورا وفي شعري نورا وفي بشري نورا وفي لساني نورا واجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا واجعل لي نورا واجعل من فوقي نورا ومن تحتي نورا. اللهم أعطني نورا. بسم الله. اللهم إني أسألك خير هذه السوق وخير ما فيها، وأعوذ بك من شرها ومن شر ما فيها. اللهم إني أعوذ بك أن أصيب فيها يمينا فاجرة أو صفقة خاسرة. بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم أذهب عني الهم والحزن. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله أوله وآخره.
سبحان الملك القدوس. اللهم بك أحاول وبك أصاول وبك أقاتل. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن خلفي نورا ومن أمامي نورا واجعل لي نورا وفي عصبي نورا وفي لحمي نورا وفي دمي نورا وفي شعري نورا وفي بشري نورا وفي لساني نورا واجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا واجعلني نورا واجعل من فوقي نورا ومن تحتي نورا. اللهم أعطني نورا. بسم الله. اللهم إني أسألك خير هذه السوق وخير ما فيها وأعوذ بك من شرها ومن شر ما فيها. اللهم إني أعوذ بك أن أصيب فيها يمينا فاجرة أو صفقة خاسرة. بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم أذهب عني الهم والحزن. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك. بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله أوله وآخره. سبحان الملك القدوس. اللهم بك أحاول وبك أصاول وبك أقاتل. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن خلفي نورا ومن أمامي نورا واجعل لي نورا وفي عصبي نورا وفي لحمي نورا
وفي دمي نورا وفي شعري نورا وفي بشري نورا وفي لساني نورا واجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا واجعلني نورا واجعل من فوقي نورا ومن تحتي نورا اللهم أعطني نورا